سلام بنات، مرحبا بكم معنا في قناة الحياة أسهل مع حياة. في هذا ال vlog صغير في عين بيتيل، مدينة إفران، واحد الدويرة صغيرة هنايا. يلا انتم معايا نشوفوا هذه المنطقة والجمال ديالها. صراحة زوينة بزاف، مناظرها مختلفة. مرحبا بكم معايا في هاد الدورة الصغيرة. ربما من الأغنية غتكونوا عرفتوا حنا فين كاينين. حنا في الأطلس، في عين بيتال، مدينة إفران. مرحبا بكم معايا. يلا ندوروا واحد الدويرة هنايا. الطبيعة غزالة والأجواء فنة، الناس ناشطة، نشاط كل شيء هنا زوين الصراحة. هانتوما تتشوفوا الدنيا عامره، الناس جايبين الحصاير جالسين، كاين اللي تيطيب غدا هنا، خلاص كاين القهاوي هنا فين تغداي. المهم كل واحد يعني اللي بغى شي حاجه يلقاها هنايا. اتساع الدراري فين يلعبوا، ما تخافش عليهم. والطبيعه كاين اللي بغى، اللي تيهوى ركوب الخيل موجودين، النشاط موجود، مجموعات، كلشي كاين نشاط. الماكله موجوده هنايا، الطيب على الانواع، الطواجن، الشوايات، العيالات اللي تيصايبوا الملاوي وداكشي، كلشي موجود صراحه. والاجواء زوينه بزاف. على ما اظن تتكون حتى شي حاجه في الليل، لحقاش بانوا ليا les projecteurs كاينين الضواو. ما عرفتش، حنا مشينا هي بنهار ورجعنا، ما عرفتش، هي تخمينات وصافي. وغالبا غتكون شي حاجه على حسب هاد الاجواء، لان الدنيا عامره بزاف. ما عرفتش واش دائما هاد هكا تتكون ولا غير على حسب العطله، لان دابا العطله وبخصوص الايام الاخيره العطله. نهايه الاسبوع دابا. وسبحان الله هاد عين بيتال في كل بحال افران، يعني كل فصل تتشوفها بحله جديده. فصل الشتاء غتلقاها هي الثلج، ما تتكونش بصفه نهائيه بحال هكا عامره، يعني هي الثلج والناس تيلعبوا صافي. فصل الربيع هانتوما تتشوفوا، انا اول مره نزورها في فصل الربيع. صراحه تفاجأت بهاد الاجواء اللي كاينه فيها، سعدات الناس اللي ساكنين قرابين ليها. ما كرهتش السيمانه هنايا. صراحه الاجواء زوينه، النشاط غزاله، قلت الاجواء غزاله هنايا. كاين الخزاين فيهم النشاط، والبنات الصغار والكبار وكلشي اللي بغى يلبس اللبسه الامازيغيه. المهم اللي احتاجيتيه كاين صراحه. نتوما تتشوفوا هنايا العيالات تيصايبوا الملاوي وداكشي ديال الكوتي، الملاوي والحرشه اللي بغى. الجهه الاخرى فيها الشوايات، كاينه البلاصه اللي فيها الطواجن بوحدها. كاين واحد معرض صغير ولا المهم اللي بغى يشري شي حاجه يديها تذكار من هنا من المدينه. ها هما يا نتوما تتشوفوا كلشي موجود فيها، الشرابل، العقيق، بزاطم، اللي بغيتو يجيو جيبكم عامرين. هانتوما صناعه محليه، اللي بغى يدي شي تذكار من هنايا. صراحه عجبني هادشي، زوين عندهم بزاف. صراحه الاجواء هنا غزاله واتساع موجود، الدنيا تسعه، يعني انسان تياخد راحته. وعلى ما تيبان لي الناس جايين عائلات مجموعين صراحه ناشطين. هانتي تتشوفوا كيفاش مفرشين في الارض الحصاير والنشاط والناس تضحك. صراحة الخرجه تتبغي التجمع العائلي، تتبغي النشاط ويكون العائلة مجموعة. صراحة الطبيعة هنا زوينة بزاف، كيف ما قلت الناس اللي تتهوى ركوب الخيل كاينين موجودين. صراحة كلشي اللي بغيتي. ها نتوما هنا مدايرين، كاينين العيالات اللي تيحني واللي بغى يحني. اي حاجة احتاجيتيها كاينه هنايا. هانتوما شفتوا كيفاش تيتباع هنا، اي حاجة بغيتو للذكرى تديوها معاكم، منتوجات محليه، اللي بغى يشري ياخذ شي حاجة. وحتى الاثمنه هنا مناسبة صراحة، مساعدين مع الناس هنايا. دايرين نشاط هنا، اغاني امازيغيه في هاد الخيمات اللي تتشوفوا، البنات ناشطين. ها هما صحاب الخزاين، الخزانات تيلبسوا فيهم البنيتات الصغار وحتى الكبار اللي بغى يلبس اللبسه الامازيغية، والموسيقى ناشطين هنا، يعني بحال شي عرس، النشاط. صراحة حيدت الصوت ديال الموسيقى النشاط، اما صراحة نشاط نيت بمعنى الكلمة. هانتوما المنتوجات المحلية اللي قلت لكم عجبوني بزاف، هادو ديال المنطقة، خاصة بالمنطقة. البنات فرحانين لابسين. بالنسبة لهنا مدايرين اللبسه 20 درهم، وصوري شحال ما بغيتي تصوريها بالتليفون، يعني شحال ما تصور بالتليفون الوقت اللي بغيتي. تيلبسوها ويقادوها بجميع التقاليد ديالها، بحقها بطريقها بكل شيء لها. مازال مدايرين هكا، شفتي ودوك التقاليد، يعني فين ما بغات تصور تصور. مازال داخل داك المقطع لداخل مشى ليا صراحة، كاينه تما الحنديره وداك الشيء ديال تختاري اللبسه اللي بغيتي واللون اللي بغيتي، عندهم بزاف الالوان تلباس. كاين اللي تيلبسو تمايا وتيقادو لك. هما البنات تيتعرضوا في الطريق، تيقول لك دخلي عافاك تصوري، اللي بغى يتصور تيتعرضوا لك في الطريق. هانتوما تتشوفوا المنتوجات المحلية، البليغات. صراحة هادشي عندهم زوين هنايا بزاف. بالنسبة للناس اللي قراب ليه صراحة ما تضيعوش هاد الفرصة، يجي بنادم يشوف هاد الدنيا كي دايرة. الخديديات تيتباعوا في الالوان، هاد الصغيورين الموزونه زويونين صراحة. البنوتات كاملين فرحانين، اللي لابسين كلشي لابس فرحان باش غيتصور. المهم الانسان تيبدل الجو شوية وصافي من الحيوط، تيبدل الروتين. هانتوما تتشوفوا لباس الموزونه، داك الفراش الموزونه، الحنديره وكلشي، مهراس العود، زعما داكشي التقاليد على اصولها. ايوا الجولة ديالنا نتمنى تكونوا قضيتوا معايا وقت زوين. بالنسبة للبنات اللي عجبكم الفيديو like و subscribe. يلا الله يهنيكم.